مرحبا، تحياتي للجميع. اليوم راح نتعلم طريقة وضع علامة صح أو خطأ، وكذلك التوصيل، بالإضافة إلى وضع اختيار الإجابة الصحيحة من عدة اختيارات متعددة، مع إضافة أصوات تشجيعية ومؤثرات صوتية، وذلك كله عبر تطبيق أو برنامج باوربوينت. بسم الله، نبدأ. نفتح برنامج باوربوينت، نمسح هذا الكلام، ثم نذهب إلى إدراج. نضع الآن طبعا نتعلم أولا طريقة اختيار الإجابة الصحيحة من بين عدة اختيارات. نذهب إلى إدراج، ثم إلى مربع نص، ونضع نصا، أي نص تقريبا، أي سؤال، مثلا وليكن باللغة الإنجليزية سؤال مثلا A is 4. نكبر الخط قليلا، ثم نضع أيضا إدراج مربع نص، ونضع الاختيارات خاصتنا. نضع مثلا بنانا، نكبر الخط قليلا، ثم المنتصف، ثم طبعا نفس اختيارات رقم 1، تكبير مربع النص، ثم نفس الاختيار نضغط بيست، ونضع اختيار آخر رقم 2. نضع مثلا كلمة باين أبل، والاختيار الصحيح طبعا is for مثلا، طبعا هذا رقم 3، is for مثلا أبل. نعم، طبعا بالإمكان تنسيق هذه الأشياء. تستطيع أن تضع مثلا مربع عن طريق أيضا إدراج إلى أشكال تلقائية من هنا، وتختار الشكل المناسب. مثلا المربع هذا أريده، فكل اللي عليك تضغط، ثم تعيين شكل، ثم تذهب إلى إرسال إلى الخلفية أو إلى الخلف. من هنا إرسال إلى الخلفية لكي يظهر بشكل طبعا أفضل، وبإمكانك أن تختار الألوان التي تناسبك. أنت حر، مثلا اختار اللون الأحمر، كذلك الحال نفس باقي الاختيارات. مرة أخرى إدراج أشكال، ثم اختيار الشكل المناسب. نذهب هنا هكذا، نظلل، كليك يمين، ثم إرسال إلى الخلف، إرسال إلى الخلفية، وتظهر لنا هذا. نختار مثلا لون آخر للاختيار الآخر، وليكن مثلا لون أسود. لكن إذا اخترت اللون الأسود يجب أن هذا طبعا يصبح لون أبيض. فتذهب إلى الصفحة الرئيسية، وتذهب إلى الألوان، وتختار اللون الأبيض، ثم إلى تغطي الشكل، كليك يمين، إرسال إلى الخلفية، يظهر. طيب الآن نريد أن نختار باختيار متعدد. نضع دائرة بكل بساطة. تذهب إلى جوجل، وعن طريق جوجل تذهب إلى الإيمج، جوجل كروم أو جوجل نفس الشيء، ثم تختار مثلا تكتب سيركل أو دائرة بالعربي أو في الإنجليش، لا يوجد معنى. تستطيع أن تختار أي دائرة من هذه الدوائر، أي نوع من أنواع الدوائر. عند اختيارها مثلا أريد أن أختار هذه الدائرة مثلا، تضغط عليها، تظهر لك هذا الشكل، تضغط كليك يمين، ثم سيف أز، تحميل، وسوف نحملها على سطح المكتب.
طبعا هنا تحملت هذا الشكل. طبعا لاحظوا أنه لما حملناها في الشكل هذا تحمل إلى لون مائي، يعني لا يوجد خلفية. إن رغبت بوضع صورة وفيها خلفية، في موقع اسمه موقع Remove Background. هذا الموقع يزيل أي خلفية لأي صورة. نذهب إلى محرك البحث جوجل، ثم مجرد ما تكتب remove background هذا الخيار الأول، هذا هو الموقع. بالإمكان تحميل أي طبعا أي عن طريق طبعا upload هنا upload image، ثم تستطيع أن تحمل أي صورة وبالضغط عليها وسيلغي أي خلفية لأي صورة، وبإمكانك حينها أن تسيفه أو تحفظ الصورة في سطح المكتب. طبعا أنا لدي هنا مجموعة كبيرة من الصور المائية، يعني لا يوجد فيها خلفية، فمثلا اختار هذا عملت هذا، أو نختار الدائرة نفس الشيء. فهنا نذهب، مجرد ما نذهب إلى إدراج الصور، نذهب إلى سطح المكتب والمكان الذي حفظنا به الصورة المائية، ثم نضغط على هذه الصورة. طبعا لاحظوا هنا لا يوجد أي خلفيات. نستطيع أن نضع الدائرة على الجواب الصحيح. طبعا هذا الجواب الصحيح هنا A is for apple. تستطيع أن تكبرها على كيفك عادي. هنا مثلا اوكي، بإمكانك تغير لونها، مو مشكلة. طيب الخطوة الثانية هي تذهب إلى حركات، ومن حركات ننتقل إلى ظهور. شغلنا يكون عند الظهور، والظهور توجد عدة خيارات. مثلا أريد تكبير تصغير، تظهر بهذا الشكل. لو تلاحظوا إذا عرضت الدرس فسألت الأولاد ها يا أولاد A is for banana, pineapple or apple، فسوف اختار الولد نمبر 3. مجرد أن تضغط سيظهر لك الإجابة الصحيحة. طيب قد يقول البعض طيب هذه الإجابة نريد صوت تشجيع أو صوت يعني صوت مؤثر يؤثر على المتعلمين. سهل جدا، تضغط على نفس الشكل الذي أدرجته، وإلى إضافة حركة، أو من هنا تضغط على الواحد إضافة أو خيارات التأثير، عفوا خيارات التأثير لإظهار صوت تشجيع. نذهب إلى جزء من الحركة، نضغط على جزء من الحركة أو خيار التأثير. نذهب إلى جزء حركة أسهل، جزء الحركة ستظهر لك نافذة من هنا. اضغط على هذا السهم، ثم خيارات التأثير مرة أخرى، نضغط على الشكل ثم جزء من الحركة، ثم إلى هذه تظهر هنا نافذة صغيرة. تضغط على السهم الأسود اللي تحت وخيارات التأثير. من ضمن خيارات التأثير تذهب إلى الصوت، ويعرض لك مجموعة من الأصوات. فسوف نختار طبعا احنا صوت تشجيع، مثلا صوت أو صوت تصفيق، مثلا تصفيق هو تشجيع تصفيق، ونقول له مواقف. لاحظ الصوت. نعمل عرض. ها يا أولاد A is for banana, pineapple or apple. apple يا أستاذ، برافو عليك، أحسنت يا أحمد. طبعا هذا راح يكون أفضل وأكثر فاعلية على المتعلمين. في نفس الوقت ممكن تضيف صور عادي عن طريق إدراج جوجل إيمج. طبعا كل شيء موجود في جوجل إيمج. تستطيع أن تدرج صور هنا، مثلا بنانا، موز، باين أبل، أناناس، أبل، تفاحة. كذلك الحال في جميع باقي المواد، سواء المرحلة الابتدائية، المرحلة المتوسطة، حتى المرحلة الثانوية. تستطيع أن تزيد عدد الخيارات في المرحلة الثانوية.
في المرحلة المتوسطة أيضا تستطيع أن تزيد بغض النظر عن المواد، مثلا مادة اللغة العربية ألف، بداية حرف الألف في الكلمات التالية، مثلا تفاح، تفاحة، أرنب. الأرنب طبعا الجواب الصحيح، باب، فالولد يختار الأرنب، هذا على سبيل المثال. طيب، هذا نلغي كل شيء، هذا ننتقل إلى نتعلم الشغلة الأخرى، يعني إضافة شريحة جديدة هنا. نريد أن نضع علامة صح أو خطأ. كيف نضع علامة صح أو خطأ من ضمن الأسئلة؟ بطريقة سهلة جدا. نذهب إلى إدراج لكي نضع السؤال مربع نص، ونضع السؤال مثلا إدراج، مثلا تقع. ننتقل شوي لمادة ثانية، مثلا إلى مادة اللغة الاجتماعيات، مثلا تدور الشمس حول الأرض. لنختبر الأولاد حول صحة هذه العبارة، نكبر الخط قليلا من هنا. تدور الشمس حول الأرض. ها يا أولاد، هل هذه الإجابة صحيحة أم خاطئة؟ طبعا هنا نضع القوس. نعم، ضع علامة صح أو خطأ. تدور الشمس حول الأرض. طيب، كيف نضع علامة الصح أو خطأ هنا؟ طبعا هذه العبارة خاطئة، سنضع علامة إكس. نفس الشيء، نذهب إلى إدراج الصور إلى سطح المكتب الذي قمت أنت بالبحث عن علامة إكس في جوجل وإزالة الخلفية المرئية عنه. مغلف كنت قد حفظته سابقا، ونختار هنا هذه علامة خطأ. طيب، بعد علامة الخطأ نفس الشيء، نذهب إلى إدراج حركات، ومن ضمن حركات نذهب إلى الظهور، ومن الظهور تكبير تصغير، ممكن انقسام، ممكن مسح. يعني أنت في هذه الحالة أنت يعني تختار الشكل الذي يناسبك. فنختار مثلا تكبير تصغير، تظهر هكذا. فعندما نعرض هذا السؤال، ها يا أحمد، ضع علامة صح أو خطأ. تدور الشمس حول الأرض، ويقول لك صح، ولا الإجابة خاطئة. ما الذي نضع؟ نضع علامة إكس. فمجرد تضع علامة السهم أو الأعلى أو الأسفل، ستظهر العلامة في هذا الشكل. هذا بالنسبة لعلامة الصح أو الخطأ. نذهب إلى سؤال التوصيل. سؤال التوصيل سهل جدا. نذهب إلى شريحة جديدة، وهذه المرة سوف ننتقل إلى مادة أخرى، وهي مادة مثلا، عشان ما يزعلوا منا معلمي مثلا العلوم، معلمي العلوم. نذهب إلى إدراج مربع نص، ونضع أسئلة العلوم من هنا. طبعا أسئلة العلوم اللغة العربية، نبدأ من هنا، ثم المؤشر إلى اليمين، ونضع رقم 1 مثلا كوكب نعيش فيه، أو يعيش فيه الإنسان، يعيش فيه الإنسان. كبر الخط شوي. طبعا في الحالات هذه أنت يعني كمعلم أو طالب متعلم أو معلم على وشك طبعا التعليم، لا يوجد داعي لتكرار تكرار تنسيق في كل على حدة. لا، مجرد ما تنسق شكل واحد أو مربع إدراج واحد، ينطبق هذا على الجميع الأسئلة. نضغط كليك يمين، ثم نضغط بيست لصق، ونكتب السؤال الثاني. هنا رقم 2، أقرب كوكب أو أبرد الكواكب، أبرد كوكب في المجموعة الشمسية، في المجموعة الشمسية، عفوا الشمسية. وهنا نقطة،
نكبر شوية الإدراج، المربع الإدراج. ومن هنا طبعا نضع الاختيارات، أيضا مربع إدراج، مربع نص. نكتب هنا مثلا الأرض، نكبر الخط قليلا ونضع في المنتصف، ونغير الألوان عشان الإجابات تميز. بولد، نفس التنسيق، نضع إجابة أخرى، نكتب هنا مثلا القمر. طيب الآن هذا السؤال توصيل، كيف نوصل؟ نذهب إلى إدراج، ومن ضمن الإدراج نذهب إلى أشكال. من الأشكال تستطيع أن تختار السهم الذي يناسبك. في سهم، هذا السهم طبعا من هنا في سهم يأتي بهذا الشكل، ونختار هذا السهم مثلا. تضغط، طبعا لاحظوا المؤشر تغير إلى زائد، فمجرد ما تضغط ضغطة واحدة تستطيع أن طبعا تتحكم بسماكة السهم وعرضه وارتفاعه وطوله حتى لونه. سنغير اتجاه السهم عن طريق الضغط على السهم هذا الملتوي، ومجرد التواء قليلا ونطول السهم، وبالتالي أصبح هكذا. تغيير لون السهم ممكن عن طريق هنا أسود أو أبيض وأسود، أسود أو أزرق. لديك عدة خيارات، أصفر، خلينا نختار الأصفر. طيب الآن هذا السهم نفسه، كليك يمين، حركات، ومن ضمن الحركات أيضا ظهور هنا، ونختار مسح عشان التوصيل يعني يبين. في نفس السهم تضغط عليه كليك يمين، نسخ، بعدين اللصق، حتى تذهب إلى إجابة السؤال الذي يليه بهذا الشكل. نسخ قليلا، انتواء شوي، بهذا الشكل. طيب ماذا يحصل عندما نعرض؟ يسأل المعلم: ها يا أولاد يا حلوين، كوكب يعيش فيه الإنسان، القمر أم الأرض؟ الأرض. أحسنت يا فواز. تضغط يظهر هذا السهم. طيب السؤال الثاني: يا صالح، أبرد كوكب في المجموعة الشمسية هو القمر يا أستاذ. أحسنت، بطل، 10 من 10. وبهكذا طبعا تظهر التوصيل بشكل جاذب وفاعل وأكثر تأثير. هذا كل شيء في برنامج باوربوينت. أرجو الدعم منكم من خلال الضغط على اشتراك والضغط على زر لايك حتى نستمر ونقدم كل ما هو مفيد. هذا كل شيء، والسلام عليكم.